رنا شو؟ طب السؤال بس، شو عم صار محمود؟ انه اذا عم بتقول انه مدامتك مريضه، انه مثلا في حال انه صار في اي اجراء، كيف عم بتحط اسمها هلا؟ نحن حطينا انه انت بتحطك انا حالي محلى. بس انا بس نحن حطينا يعني عملنا انت عم تاخذها وتجيبها، مش هي، هي قاعدة بالبيت.